السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. هذا النهار ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي 7 من لو شابيتر 2، الجزء السابع من لو شابيتر 2. هذا اخر فيديو في لو شابيتر 2 وموراها نكونوا كملنا لو شابيتر 2 وصافي نبداو على بركة الله نشرحوا باش الفيديو ما يجيش طويل. La situation de mon père était assez prospère. نذكر هضرنا على السيتياسيون ديال البا، الوضعيه الماليه. لا سيتياسيون الوضعيه بصفه عامه تاع الاب ديالو ايتي اسي بروسبير، يعني راه يقصد لنا هنا الوضعيه الماليه. بروسبير مزدهره، بروسبيريتي الازدهار. صافي بروسبير مزدهره. نو فوالا نشوفوا شي بوان فوالا ايسي. نو بوفيون كنا نقدروا نو بيرميتر دو مونجي دو لا فيوند 3 à 4 fois par semaine. كنا نقدروا ناكلوا اللحم 3 حتى 4 تاع الخطرات في السيمانة. بيرميتر كنا يعني قادرين يسمحوا لنا ولا بحال هكا. بابا دوريجين مونتانيير، الأب ديالو سيدي عبد السلام الأصل ديالو جبلي، من الجبل. كوم لا مير بحال ما. Après avoir quitté son village situé à une cinquantaine de kilomètres de la grande ville، من مور ما كما نقولوا هاجر الفيلاج سيتويي الذي كان يوجد. après avoir quitté يعني بعدما هاجر le village situé الذي يوجد à une cinquantaine de kilomètres، يعني بعيد كما نقولوا 50 كيلومتر على لا grande ville يعني على فاس. avait au début éprouvé des difficultés في الأول. éprouvé des difficultés كما نقولوا وجد صعوبات. les difficultés هي الصعوبات. éprouvé واجه صعوبات à gagner sa vie، باش كما نقولوا يجيب طرف تاع الخبز. gagner sa vie كما نقولوا هي تقول شي واحد باش يجيب طرف تاع الخبز، يخدم على راسو. et celle de sa jeune épouse، وديك تاع المراه ديالو. كمعلومه هنايا سيدي عبد السلام فاش تزوج لاله زبيده كانت العمر ديالها 16 عام. يعني علاش هنا قالوا سا جون ايبوز، يعني الزوجه نتاعو الشابه. كملوا. دون سون باي يعني في البلاصه اللي كان عايش فيه. اون ايتي بيار اي بيزون، كنا يعني فلاحين ومزارعين. افاس il fallait pour vivre exercer، باش تعيش فاس il fallait خاصك exercer تمارس كيلكو اندستري، شي صنعه، تكون عندك صنعه. سيتادا يعني سيتادين يعني كيما نقولوا صنعه نتاع الحرفه نتاع المدينه ماشي تاع الباديه. تكون فلاح ولا خصك تكون عندك دوك الصنايع تاع المدينه. المهم خياط، قزار، المهم بحال هكا. او مونتي ان بوتي كوميرس، ولا دير شي تجاره. يا تكون عندك صنايعي بالحرفه ديالك يا دير شي تجاره. دون نوتخ فوندر دون نوتخ فامي، في العائله ديالنا vendre et acheter a toujours été considéré comme le métier le plus vu. في العائله ديالنا البيع والشراء دائما اعتبر considéré لو ميتيي لو بلي فيل، كيما نقولوا احقر الخدمه ولا بحال هكا. ما كانش تعجبهم جو سي با علاش، بالعكس التجاره هي ما عرفناش. مون بير سو سوفان Mon père se souvient avoir été à un moment de sa jeunesse، يعني كيما نقولوا الاب ديالي كيتفكر se souvient avoir été à un moment de sa jeunesse في ايامات تاعو في الشباب ديالو. دون لاتوليي، واحد لاتوليي بحال واحد كيما نقولوا مصنع ولا بحال هكا. دو لان دو سي زونكل ماتيرنيل، شي واحد كيما نقولوا من خوالو. اونكل ماتيرنيل كيما نقولوا يعني تاع الخوال ماشي العموم، خوالو. تيسيرون دو كوفرتور، دوك اللي صاوبوا يا ربي. تيسيرون هو داك النساج، داك اللي يدير النسيج، صناعات النسيج وداك الصناعات التقليديه. الوغ تيسيرون هو النساج دو كوفرتور كيما نقولوا النسيج تاع دوك الكيش والزرابي. عارفين المغرب باش معروف بهاد الصناعات التقليديه، وكتجيب السياحه بزاف، كتدخل المغرب الصرف تاع نيجان. اي ساشيتا دونك ان مينيموم دو ماتيريال، شرا واحد كيما نقولوا هكا واحد البتيت ماتيريال، شرا غير هكا حوايج بساط. لوا ان كوان، كرا واحد القنيت دون ان اتوليي، في واحد لاتوليي. اي انستالا تيسيرون وكومونسا يخدم. كنا نساج. وموراها elle faisait honnêtement son travail، كان يخدم بنيته honnêtement بصدق. son travail كان يخدم بالنيه ديالو بصدق honnêtement بصدق. améliorer يتحسن de jour en jour sa production، كما نقولوا يحسن من يوم إلى آخر الإنتاجية ديالو. كما نقولوا كان يطور راسو. bientôt
Ces articles furent très disputés. ومع الوقت les articles ديالو كيما نقولوا المنتوجات ديالو ولاو الناس تدابز عليها بكثرة ما مخيرة. Et le ménage jouait d'un certain confort. وكيما نقولوا حنا عندنا لو ميناج يعني هو غيقول لو ميناج يعني العائله ديالو في الدار ديالهم يعني السكن ديالهم كانوا يتمتعوا بواحد الراحه كيما نقولوا سيغتان كونفور. كونفور هي واحد الراحه. علاش؟ لانه الصرف داير والفلوس دايره يعني كانوا مستورين. كانوا عايشين خير مستورين يعني كانوا عايشين مخير يعني تقدر تقول. ماشي كان لاباس عليهم ولكن نورمال. طبقه فوق المتوسطه بشويه. مون بير افي الاب ديالي كان عنده ان فياي اوفريي واحد الخدام شارف افيك لوي سور لو ميتيي. كيما نقولوا اوفريي هو عامل افيك لوي سور لو ميتيي. دريس لو تينيو هاد دريس تينيو غارنيسي لي كانيت كان يجمع هذوك لي كانيت العلب يفيزي لي كوميسيون ولا هكا يتبع العموله وداك الشيء المهم يعاونو كان خدام عنده. دريس فوني دو فوا بار جور على ميزون. هاد دريس كيصيفطو يعني سيدي محمد دو فوا للدار في الصباح. لو ماتان اشوتي لي بروفيزيون باش يشري له المعدات وداك الشيء. او ميليو دو جور شيرشي لو ديجوني دو سون باترون. وفي وسط النهار باش يجي يدي الغدا سيدي عبد السلام. لحقاش قلنا سيدي عبد السلام كيخرج الصباح كيبقى في الخدمه ما يوليش حتى العشاء كياكل معاهم غير العشاء. الغدا ما يتغداش معاهم سوا نهار الجمعه. نكملوا. Mon père mangeait à l'atelier. با كياكل في l'atelier. Il venait seulement le soir كيجي فقط le soir après le dernier prière après la dernière prière مور ما يصلي العشاء. Le vendredi faisait exception سوى الجمعة. يعني exception كيما نقولوا يا ربي شي حاجة exception يعني ماشي على غير العادة نقدروا نقولوا هكا على غير العادة داك الجور exception. نكملوا. Ce jour-là, mon père était à son métier jusqu'à midi environ. هذا النهار mon père était à son métier كان في الخدمة ديالو jusqu'à midi حتى نص النهار حتى جوايه نص النهار. Il payait ses employés. هضرنا على الجمعة. Aller à la mosquée pour la grande prière باش يصليو صلاة الجمعة la grande prière. Et nous déjeunions en famille وكانت غدا عائلة. دريس revint يولي charger son lourd panier كيما نقولوا يولي عاوتاني يدي دوك lourd panier دوك السلة الثقال ديالو. كملوا. Ma mère en fit l'inventaire. Le teigneux n'avait rien oublié. كيما نقولوا فاش كتصيفطوا يجيب لها الحوايج ما كاينش حتى حاجه. لا فيوند افي بون اسبي اللي قالت له جيب اللحم بلا قلنا بلا العظم هضره. لا فيوند افي بون اسبي. اي لو فير دو كوز دو فيف وداك الخضر اللوبيا الكريني الخضراء فيزي ساليفي ابوندامون كيما نقولوا كانت رطبه مزيانه. لو كوفان نكملوا نشوفوا هنا شي بوان. فوالا لو كوفان كونتوني اوتر دو ليل. كيما نقولوا داك السله. لو كوفان كونتوني تحتوي اوتر دو ليل بجانب الثوم. ليل هو الثوم ال هو الثوم. دو بيرسيل. بيرسيل هي هو يا ربي المعدنوس المعدنوس. اي كونتيتي دو بوتي باكي ديبيس وكيما نقولوا هكا شويه تاع العطريه دي باكي تاع العطريه لي زيبيس هما العطريه. nous avions de l'huile. Nous avions de l'huile كانت عندنا الزيت. Du charbon باش الشاربون. Et de la farine pour tout le mois. هادو كانوا عندنا يكونوا عندنا في الشهر. كنجيبوا الزيت يعني في الشهر كنجيبوا الفرينه مصروف في الشهر الشاربون مصروف في الشهر. Quand ma mère parlait de l'œil des envieux فاش ما كانت تهضر على عينين الحساده. Elle pensait sûrement à ses richesses. كانت تفكر كما نقولوا في هاد الخيرات اللي راها دايره بها هكا وكتقول باللي النساء راهم يحسدوني والجيران يحسدوني. نكملوا. لي فوازين موان فورتوني جوج جوارات اللي كيما نقولوا اقل ثروه. فورتوني الثروه ديالهم قليله. نو جالوزي ان بو كيغيروا منا. il n'ignorait d'ailleurs. قلنا ما كتفلط لهم حتى حاجه. واش مثلا شي اوكي
نكملوا écran partagé la boîte à merveille voilà. Les voisines moins fortunées الجوارات اللي كيما نقولوا أقل ثراء منا moins fortunés de nous اللي ما عندهمش الفلوس moins fortunés الثروة ديالهم قليلة nous jalouser un peu كانوا يغيروا بينا et il n'ignorait d'ailleurs aucun détail de notre vie domestique et il n'ignorait ما كيتجاهلوا d'ailleurs aucun détail ما كيطلقوا حتى حاجة ما تزهق لهمش aucun détail de notre vie domestique تاع الحياة تاعنا اليومية. Ma mère de son côté connaissait كتعرف les difficultés de tout le monde كتعرف الصعوبة ديال العالم l'état des finances الوضعية المالية de chaque ménage تاع chaque كيما نقولوا chaque دار تاع chaque ménage يعني maison ولا بحال هكا les dettes qu'elle contractait les dettes هي الديون اللي كيواجهوها ces dépenses de chaque jour كيما نقولوا المصروفات ديالهم les dépenses هما الحوايج اللي نصرفوهم المصروفات هكا de chaque jour et la qualité de son ordinaire وكما نقولوا الجودة ديال اليوم العادي ديالهم les fèves furent versées les fèves واش قلنا هي اللوبيا اللي جابوها furent versées dans un large panier كما نقولوا تزلت هكا في واحد السلة عريضة et on sparterie en forme de plat كما نقولوا هكا تجمعت وغادي تجمعها باش تنقيها tu m'aideras دوك هنايا راه تهضر كيما نقولوا لالا زبيده كتهضر مع ولدها tu m'aideras à les écosser واش تعاوني باش اننا نقشروا اللوبيا me dit maman j'ai squeezé كيما نقولوا درت هكا براسي يعني وافقت et me met aussitôt à l'ouvrage وبديت مباشرة العمل l'ouvrage هو العمل je fus vite dégoûté de ce travail خطر فيه الساق نطب هاد الخدمة ما عجبتنيش j'allais risquer un œil مشيت هكا خديت واحد الشوفة دون شومبر دو بزيويه تاع البيت ديال فاطمه البزيويه خاش قلنا راهم كيسكنوا في نفس ليطاج كما نقولوا ايطاج قاسمينه هما وفاطمه البزيويه اي الغولي دي كوسكوس كانت توجد الكسكس دون ان كوان في واحد القنت سامونسولي ديفير ليغيوم كما نقولوا كانت هكا مزلعه مختلف انواع الخضار لي ليغيوم كما نقولوا مفرقه ديفير مختلفه نافيت نافيت يا ربي كي غادي ندير نقول اللفت ولكن ماشي ديك اللفت كاين اللفت المره والحلوه اللفت الحلوه دابا اللفت فيها بزاف تاع الانواع هذا هو المشكل كاروت زروديه كورج روج حتى هو بحال واحد الكابويه الكابويه القرعه شتي الكابويه الكبيره هكا روج ها هو يقولها اي اونيون والبصله اونيون البصله طعام راكم عارفين الطعام يبغي الخضره نوتخ فوازين جارة ميمي بوكو كتبغيني بزاف ديك لاله فاطمه كتبغي بزاف سيدي محمد elle laissa un moment son couscous خلات كيما نقولوا الكسكس تاعها واحد الدقيقه pour fouiller dans un panier وبقات هكا تقلب في واحد الشبكه il me tendit avec فوالا نديرو حتى هنا il me tendit avec un large sourire مع واحد الابتسامه عريضه un radis d'un rouge ان غادي كيما نقولوا ولينا اللفت ولكن هذه المره لفت كيما نقولوا قصيره بصراحه والله ماني عارف واش لفت ولا ولكن هكا هي تكون قصيره وحتى هي كدار في الطعام وحتى هي حمراء كيما نقولوا عندها الورق ديالها طويل انا جاتني لفت المهم لحقاش بحال المذاق ديالها غادي فاش غادي تشوفوا مره غادي نقراو ما غاديش يعجبوا ان غادي دان روج دو روبي لونغ دان نومبان كيما نقول عندها واحد الورق هكا طويل je lui fis un sourire ابتسمت لها pour leur remercier باش نشكرها et planter mes dents او كيما نقولوا planter غرست السنين ديالي dans la chair rose اللحم الوردي de cette friandise لهاد كيما نقولوا الاكله الشهيه le goût فوالا حتى لهنا لو غو اون ايتي سي فور لو غو المذاق كان كيما نقولوا مجهد عليا كو لي لاغ مو سورتير دي زيو حتى درجه ان عينيا دمعوا بحال كانت حاره وبحال اللي عندها واحد المذاق شكل جو نو دي ريان ما قلت والو جو بارتي ا reculons كيما نقولوا رجعت هكا وليت اللور غرامبي لي مارش وكيما نقولوا بقيت ركزت في الخطوات لي مارش الخطوات كي كوندويزي سور لا تيراس كيما نقولوا طلعت بالخطوات ديالي للسطح
et j'étais par-dessus le mur ورميت كيما نقولوا شق الحيط qui nous séparait d'une autre maison اللي كيفرقنا على واحد الدار أخرى. لو بوغادي هاد لو غادي اللي عطاتني الأكلة اللي عطاتني. لو سولاي ايتي كلير اي شو، الشمس كانت حارة وناصعة حامية شوف حارة في بالي مع حارة كلير كيما نقولوا السما كانت صافية والشمس كانت حامية. ان شا بلون اي نوار reposé sur le mur، واحد المش بيض وكحل كان يرتاح reposé sur le mur et suivait mes mouvements وكيتبع الحركات ديالي de ses yeux à demi fermés، وحاضي هكا الحركات ديالي وعينيه كيما نقولوا نص محلولين نص بالعين، راك عارفين داك الجيست اللي يديروا المشوشه. فوالا جو نو مون ابروشي بوان، ما نقلب ما غاديش نقرب له نهائيا. لو كو دو غريف ديك القبشه اللي عطاها لي بداك المخلب ديالو جيماطو ديال داك المش بونسيونير دو سيدي علي بوغالب اللي كان في سيدي علي بوغالب وقبشني ديك القبشه مافي ابخي علمني ابخي علمني ا مو ميفيي باش نحضر باش نكون حذر دي شا كي غون او سولاي، كنحضي راسي بدوك المشوشه اللي يكونوا تحت الشمس. ما مير سانكيتي ديجا ما ديجا قاسها القلق عليا دو مون ابسونس من الغياب ديالي. elle m'appelait à la cantonade لغات لي تما فين راها. je m'engageais dans l'escalier شديت هكا الدروج pour redescendre يعني باش نهود. quelqu'un montait pieds nus، شي واحد كان طالع كيما نقولوا بالدروج لي با مو ورجليه كيما الخطوات نتاعو شي واحد طلع للدروج خطوات تاعو هكا كيما نقولوا مو رطب. اي لي فروفو دي فيتمون سو رابروشي، والاحتكاك تاع الملابس كيما نقولوا كان كيقرب. اباري رحمه بانت رحمه. رحمه شكون هي؟ قلنا هي المراه اللي دابزت اللي تسكن في البروميير ايطاج ودابزت مع ماين سيدي محمد على التصبان بقاو المعيور بيناتهم. غادي يقولها لنا هنا. Ma mère ne lui parlait plus. ما بقاتش تهضر معاها. Plus depuis leur dispute. من داك النهار اللي دابزو dispute هو الشجار. Les deux femmes évitaient de se rencontrer. هاد الزوج نساء يعني رحمة وزبيدة بقاو يتفاداو انهم rencontrer يتلاقاو. Moi je ne savais pas s'il fallait lui sourire ou me sauver. ما عرفتش انا واش خصني نبتسم لها ولا انني نهرب. Je me plaquais contre le mur كما نقولوا تجمدت هكا مشيت للحيط contre le mur على الحيط لصقت على الحيط et attendais que les événements décidassent. ما صوت ما ندير يعني بقيت تالف وخليت الأحداث هي اللي تقرر من أجلي pour moi. En arrivant à ma hauteur كما نقولوا بحال هكا جات للطول ديالي بحال اللي قررت لي كما نقولوا. رحمة ساغيطا ريقدت me caressa la joue كما نقولوا هكا داعبتني من الحنوك ديالي هكا زيرت له عيني على الحنوك ديالو هكا بحال تزير البزديز على الحنوك ديالو. et me glissa un objet dans la main ودارت لي واحد الحاجه واحد لوبجي dans la main ان اوبجي ليس افخوا واحد لوبجي اللي هو رطب واحد الحاجه درتها لي كيما نقولوا رطبه وبارده مي دون لو توشي ولكن اللمسه ديالها مو بلونجا دون ان بان دو ديليس ولكن كيما نقولوا ديك فاش قصت هذيك الحاجه كيما نقولوا غرقت بلونجي غصت في واحد لو بان واحد الحمام تاع الفرح والسرور ديليس بهجه. سي بور توا مو مurmura نوتر فوازين قالت لي هذه ديالك يعني هذه جبتها لك انت كيما نقولوا همست لي هكا في ودني نوتر فوازين الجاره ديالنا. جو نو ريبوندي ريان اي كوري rejoindre ma mère qui s'impatientait. ما جاوبتها والو. اي كوري مشيت نجري باش نلتحق rejoindre ma mère ما كي سامباسيونتي اللي بدات تفقد الصبر ديالها عليا. فوالا شي بوان معليش يلاه هي. L'objet était toujours dans le creux de ma main. هذيك الحاجه اللي عطاتهاني مازال كيما نقولوا في ذاك التجوف يعني مزير عليها هكا بيدي ومبلع عليها. et dégager un fraîcheur d'eau de source كيما نقولوا كتعطيني واحد المصدر تاع واحد الماء بارد كيما نقولوا ملي كنديرها هكا في يدي كنحس بالبروده. installé dans un coin de la pièce j'osais enfin la regarder كيما نقولوا شديت انستالي جمعت في واحد القنيت نتاع الدار. جوزي اونفان لو روغاردي اوزي كيما نقولوا ساجرؤ اخيرا على رؤيتها على ديك الحاجه اللي عطاتني في يدي زعما ما قلناش واش هي بصح غادي يقول لنا درك. فوالا سيتي ان غرو كابوشون كان واحد تعرفوا بحالاش يعني هذه يعطيكم فكره عامه وراها نشرحوا بحال اللؤلؤ
ولكن ماشي غالي، كان كيديروا في دوك المساسك هكا اللي يديروا بهم الكسوة ولا المهم هكا رطبة بحال جوهرة بحال ألماسة، ولكن يعني المهم زاج وبحال اللي هكا تبقّس وداك الشيء. سيتي ان غرو كابوشون دو فير واحد كيما نقولوا واحد بحال تاع الزاج à facettes taillées en diamant وكيما نقولوا عندها واحد دايره بحال الديامون، هادشي الذي نقدر نقول لكم، مانيش عارف كي ندير نوصل لكم ان بيجو واحد المجوهرة فوالا بحال مجوهرة بحال ان بيجو يشني بلي المهم داك الزاج هكا كيما نقولوا فابيلو واحد المجوهر رائع ان بيجو فابيلو اي باربار كيما نقولوا بربر يعني من تاع البرابر يعني من القديم provenant provenant à n'en pas douter de quelques palais كيما نقولوا جاءت provenant كيما نقولوا جابتها يعني هو في بالو هكا راه يقول provenant à n'en pas douter يعني بدون شك de quelques palais من شي قصر ce terrain تحت الأرض où demeure فين كيسكن فين بالي هو قصر ce terrain تحت الأرض où demeure فين كيسكنوا les puissances de l'invisible فين كتكون القوات الخارقة والغير طبيعية voilà. Et sur un message de ces lointains royaumes واش هذه واحد الرسالة نتاع كيما نقولوا جاية من المملكات البعيدة lointain بعيدة المملكات البعيدة et sur un talisman واش هذا حجاب et ce une pierre maudite ولا était ce une pierre maudite واحد الحجرة ملعونة qui m'était remise اللي دارت par notre ennemi من العدو ديالنا pour attirer sur la colère du démon باش تجبد عليا الغضب تاع الشياطين que m'importait la colère de tous les démons de la terre ما يعني ما يهمنيش الغضب تاع la colère de tous les démons لا يعني قال que m'importait جبد que m'importait كيما نقولوا تجلب لنا هكا الغضب تاع كاع الشياطين تاع الأرض. Je tenais dans mes mains un objet d'une richesse insoupçonnable. راني كنت هاز في يدي dans mes mains un objet d'une richesse واحد الشيء تاع الثروة غير متوقع insoupçonnable. Elle prendra place dans ma boîte درتها كيما نقولوا شد هاد الزاج هكا ودارها حتى هي في لا boîte à merveille ديالو. Elle prendra place dans ma boîte à merveille et je saurai découvrir toutes ses vertus وغادي نكتشف كاع الفضائل ديالها découvrir اكتشف toutes ses vertus كاع الفضائل والمميزات ديالها. Ma mère me trouva dans mon coin ما صابتني في القنت. Elle me jeta un regard négligent et dit قالت لي كيما نقولوا شافت فيها هكا واحد الشوفة بإهمال négligent بإهمال et dit encore un bout d'ouvert عاود واحد تاع الزاج واحد الكرة ديال الزاج. Fais attention de ne pas te blesser حدي راسك تبقى عاوتاني تجرحك. وهنا كنوصلوا للنهاية تاع لو شابيتر 2 شرحناه تقريبا كلمة بكلمة. نتمنى تكونوا استفدتوا، نتمنى أن الشرح راه يعجبكم وأنكم راكم تستافدوا. إلا عجبكم الشرح ولقيتوا راسكم تستافدوا نتمنى أنكم ديروا جيم للفيديو وأنكم تشتركوا في القناة وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، وهذا الشيء اللي كاين. الله يجيب التيسير، الله يسهل عليكم والله يجعلكم يا ربي تفرحوا والوالدين تاعكم بشي نقطة زينة. والسلام عليكم.